نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم حسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المطاع للبر تواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور كمثله شيء وهو السميع البصير محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مال ماح منج رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم طه مجتبى طاسين مرتضى حميم مصطفى ياسين أولاد مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حجازي نزاري قرشي مضاري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كريم الله حبيب الله نجي الله
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمن قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب قليل مدون جواد خاتم عادل شهيد رسول الملائكة